بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. شكرا لحبايبي وشكرا لاصحابي وشكرا لتعليقاتكم الجميلة. النهاردة بقى بصوا انا هوريكم بقى خيط سلسلة فرنساوي. ده خيط سلسلة فرنساوي، بصوا جميل جدا. ده بنعمل بيه المفارش بس اهو. بصوا حتى الفتلة بتاعته عاملة ازاي، بتلمع جميلة. ده في شغل المفارش رائع رائع. هعمله بإبرة. شوفوا بقى الإبرة دي يا جماعة، دي رقم 1 ودي رقم 2. أنا هعملها برقم 2. خلاص، بعمل ايه؟ انا هعمل معاكم مفرش مدور. هعمل ايه؟ بصوا اللفة بتاعتي، انا بعمل كده اللفة اهو. في حتة على الناحية التانية اهي، بتدخليها من هنا كده، من الدورية كده ونشدها. دي قفلة البداية، دي اسمها قفلة البداية. بجر كده من الفتلة للناحية التانية، اخليها تصغر شوية كده. ليه بصغرها كده؟ عشان هدخل فيها الإبرة اهو. بتدخلي الإبرة فيها برضو، بتجر شوية كده عشان تقفلي على الإبرة. بلاش تقفلي قوي، سيبي الإبرة تاخد براحها اهو. بتلف الخيط على صباعك وتمسكي بالاتنين دول كده. انا عايزة اعمل 5 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 اهو. بصوا الشكل بتاعهم اهو. بعمل ايه بعد ما اعمل ال5؟ في اول سلسلة بتدخلي فيها سن الابرة كده اهي. عايزة اوضحها لكم عشان بس ايه، الخيط رفيع مش شايفاه اهو. شايفين؟ بجيب بسن الابرة اهو، اعمل غرزة منزلقة اهو. عملت دايرة صغيرة. شايفين الدايرة الصغننة دي؟ هعمل فيها ايه بقى اهو. هطلع 3 سلسلة. ال3 سلسلة دول ايه؟ بمثابة عمود. عايزة بقى جوه الدايرة الصغيرة اللي انا عملتها دي اهي. بصوا اهي، انتوا شايفينها معايا اهو. بتلفوا الخيط، تعملوا جوه الدايرة دي 12 عمود اهو. 1 اهو، اللي خيطك منه رفيع قوي اهو. 2 3 4 بنعمل كده اهو 4. شايفين العواميد عاملة معايا ازاي اهو؟ بالمنظر ده كده اهو. بجر الخيط من البكرة بتاعتي. بصوا البكرة جميلة بتاعته، حلوة قوي، نجيف الصراحة، جميل قوي، بحب شغله جدا اهو. 4 5 6 7. انا ماشيه معاكم واحده واحده. 7 8 9 10 11 12 اهو. شايفين اهو؟ دول 12. بتعملوا ايه بقى بالفتله دي؟ تثبتوا كده عشان ايه؟ تضيق معاكوا شويه القفله دي الدوريه دي. باجي في اول عمود بغرزه منزلقه اهو، بقفلها كده اهو. بصوا ادي الدايره اهي، دي الاولى. خلاص، ده السطر الاول. بعمل ايه تاني؟ بطلع 3 سلسله. هنا بقى في تزويد في نفس العمود اللي انا طلعت منه، هعمل جنبيها عمود كمان. خلاص، هاجي في العمود اللي جنبه هعمل برضو 2 عمود. تزايد بقى، هبدأ اتزايد اهو. تجر الخيط عادي اهو من البكرة بتاعتك اهو.
في كل عمود طلعنا بيه 2 عمود اهو، في كل عمود 2 عمود اهو بالمنظر ده، في كل عمود 2 عمود. ليه بقى بعمل اتنينات؟ عشان تبدأ تكبر معايا وتبقى الدورية مظبوطة اهي، في كل عمود 2 عمود. بصوا شغله جميل جدا وسلس كده، يعني هو الصراحة نوعه غالي شوية بس نضيف قوي في شغله. بصوا الشكل بتاعه عامل ازاي، بني جميل فيه اللمعة كده في منتهى الجمال اهو. برضو اهو في كل عمود 2 عمود اهو، في كل عمود 2 عمود اهو. شايفين؟ بجر بس الايه البقرة اهي. بصوا البقرة جميلة حتى في الفك بتاعها سهلة وجميلة عشان البلاستيك اللي فيها اهو. في اخر عمود اهو هعمل 2 عمود اهو. شايفين؟ هاجي بقى اقفل برضو في اول عمود في تالت سلسلة من فوق بغرزة منزلقة. بصوا ده تاني سطر خلاص. بصوا بدأ هيظهر معايا برضو اهو. هطلع 3 سلسلة. السطر ده بقى ايه؟ فوق العمود ده عمود، فوق العمود اللي جنبه 2 عمود. يعني مرة هتعملي فوق العمود عمود، وفي العمود التاني هعمل 2 عمود اهو. فوق العمود عمود، عايزة اسرع لكم شوية عشان وقت الفيديو. فوق التاني 2 عمود، فوق العمود عمود، فوق التاني 2 عمود. طبعا ايه، بصوا كل ما تطلعي سطر يبان معاكي شكله جميل قوي. كل ما نطلع سطر يبان الشكل بتاعنا. بجر بس الخيط اهو. انت معاكي الخيط اهو، تجريه سهل جدا اهو. هنا عمود على اللي جنبه 2 عمود اهو اهو. هنا عمود، هنا 2 عمود، هنا عمود اهو، هنا 2 عمود. بصوا ماشية معاكم خطوة بخطوة اهو. هو طبعا هعمله على كذا يوم لان دوت مفرش، انا بوريكم الخطوة فيه خطوة خطوة. بصوا الشكل بتاعه اهو. كل ما نطلع بدور تلاقيه في منتهى الجمال اهو. هتجري برضو الخيط، هكمل معاكم اهو. ادي عمود فوق العمود، 2 عمود فوق العمود، مرة عمود ومرة 2 عمود اهو. هنيجي لاخر السطر. طبعا البقرة بتيجي معايا معرفش اهو. شايفين؟ ادي كده فاضل عمود، وادي هنا فاضل 2 عمود. مادام تقفل معاكي كده باللي انت بدأتي بيه هتقفلي بغرزة منزلقة، يبقى انت ماشية مظبوطة. بصوا بقى المنظر معايا اهي، بدأت ايه تبان معايا اهو اهو. شايفين؟ طبعا لسه هيكبر معانا
برضو السطر اللي وراه بقى انا كنت عامله مره عمود وزياده 2 عمود، لا السطر اللي وراه بقى 2 عمود في التالتة الاتنين، التزايد في التالتة اللي فوقيها 3 عمود، التزايد في الأربعة اللي فوقيها 4 عمود، التزايد في الخمسة. كل ما تطلعي كده هتلاقي معاكي المفرش في منتهى الجمال. طبعا عشان انا بس وقت الفيديو معايا طبعا ان انا مش عايزة اكتر من كده، فبإذن الله هسيبه برضو مش هكمل كده لغاية ما اكمل معاكم. وشكرا ليكم، وخلي بالكم يا جماعة عايزة قبل ما اقفل معاكم الخيط ده في منتهى الجمال. بصوا في المفارش روعة، في المفارش خيط السلسلة الفرنساوي. الفرنساوي ليه الفرنساوي؟ عشان الرفيع. انا عندي خيط تاني السلسلة، عايزة اوريكم شكله برضو لو انتوا اهو. بصوا الفرق بقى، ده برضو سلسلة بس ده الخيط السلسلة العادي، شايفينه؟ ده خيط السلسلة الفرنساوي، ده بتاع المفارش، ده بتاع الشنط او بتاع قولوا معايا مفارش برضو تعملوها كبيرة، انما ده في المفارش روعة في الجمال. شكرا ليكم وشكرا لاستماعكم ليا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.